الزاد يجيب علي الحمد لله. الله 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 इन पहाड़ों की كسرناهم شوي لكن جسر खूबसूरत पत्थर को حاسم पहाड़ قبل बुलंदी देखें وانتم ركن عرفه चश्मे والله الله الله انت خذ السيد اخذ السيد الايمن بس اخذ السيد الايمن ولا روح من الحرم شوف هذا من الحرم هذا اللي تشوفه ناس मरी के पहाड़ इनके आगे कुछ भी नहीं मरी के पहाड़ कुछ भी नहीं والله كويس ما دام نقاط وراجع حلو. انا عندي مال العباس انا اصلي المغرب في العباس وبعدين باخذ هنا اروح الموقف اكمل على الانفاق بس ما يبغى ميقات انا معي ما يبغى ميقات. الله أكبر الله ايه بخليها بنزلها في العباس بعطيك الهوايه وتلقى وبحاول اجمع لي 3 انفار احطهم واخذهم فامر مثلا بقول له احنا ماشيين هذا بس الرسول الله بس اصورك قلت خلاص صور لا اصورك تصور. ايه يا رجال بيجون الغدرة والله ما يشوفونه لكن خل إيه انا بدي العباس ليش؟ بدي العباس الحين تعرف صلاة المغرب ويصلون وظلم الليل مثلا لبس البيت لان قبل ما قبل اخذته خليته يودي له يجي هذا ظلمه عنده बड़ा खतरनाक इलाका है बहुत खतरनाक इलाका لا باخذ